انت. قال لكم يا سيدي بن سيدي story تاع انا نحكي لكم ال version كيما هي، ما نزيد ما نقص، parce que واحد العباد يزيدوا بزاف. صح، قال لكم جيت هنايا في ال week-end، نسيت، جيت في ال week-end la dernière fois، خملت الدار، درت لكم روتين، ستيكيت الحالة، طيبت الفطور، فطرت مع الدار، كل حاجة، ورحنا كامل، خرجنا كامل، كل واحد في وين كان مشغول، اللي راح للعرس، اللي المهم الجمعة ما جيتش وما كان حتى واحد لهنايا. نجيب السبت، قلت اختي راحت الله الله vacances، نقولها merci et tout et tout. رحت شريت les fleurs، شريت pâtisserie، شريت لها البارفان اللي تحبو، جاية فرحانه. قلت علاش الخواتات ما يعرفوش يديروا les surprises لبعضاهم ولا les cadeaux ولا la surprise؟ finalement كانت تستنى فيا انا. الدار قديمة شويه، العيون تاعها مفواريين، les prises، غلقت كاع العين مورايا، فيريفيت واسيت، نفيريفي ونعاود، رايحة توصل الحق، نفيريفي ونعاود، نفيريفي ونعاود، نفيريفي ونعاود. الدار كانوا vacances، راحوا في ال week-end. هيا OK، قلت لها خطاتك. نجي للدار ليلة ونهار، ليلتين ونهار، والما يمشي. لقيت الدار تعوم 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 بالماء، نبكي، تشوكيت من الماء، تشوكيت منها، تشوكيت من يما، تشوكيت من الكره الارضية. بديت هكا نستغفر، بسم الله، لا اله الا الله. دائما مشاكلي مع الماء، دائما وين نسكن وين نروح. خطره اقسم بالله غير رحت camping، ماشي رحت camping هكا voyage في الصيف، رحت لوهران، la résidence اللي سكننا فيها حملت الماء سال وتعمرت بالماء، كيفاه ما على باليش. كانوا هنا normal، لا بناتي ما يتفتحوش، بنتي ما يتفتحوش، هادوما ما يتفتحوش، ديري بهم بني بهم دار. كانوا هنا كاع لبس بهم دارنا، ماي كاع لبس بهم، راحوا هما، جيت انا حملت سالت الماء. يا بنتي ما يتفتحوش، ما يتفتحوش. بديت بالعقل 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 نيتواي في الحالة هكاك، نبكي، خرج على عقلي بالبكا.